السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بألف خير وبتمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا تورته بالشوكولا بحجم عائلي وبمقادير مضبوطة وطريقة سهلة جدا، وكيجي المذاق ديالها رائع والشكل ديالها راقي وما فيهاش مقادير اللي هي كتيرة، ما فيها لا فلون ولا جيلاتين، وكتجي راقية في الشكل. والاهم المذاق ديالها رائع، كتجي بنينه بزاف وكريميه. فعلا كنتمنى انكم تجربوها وتابعوا معايا الفيديو الاخير باش غير تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير، وفرجه ممتعه. بالنسبه للمقادير ديال الكيكه فغادي تحتاجوا هنا 4 ديال البيضات كنكونوا خرجناهم ليله من قبل من الثلاجه ضروري، كيكونوا من الحجم الكبير. نحتاجوا هنا الكاس ديال السكر، وغادي تحتاجوا هنا 4 ديال المعالق كبار ديال الزيت اولا ربع الكاس، وغادي تحتاجوا هنا الكاس ونصف ديال الدقيق. الكاس كيكون تقريبا فايت النص غير بواحد شويه. نحتاجو هنا 2 ديال المعالق كبار عامرين ديال الكاكاو المر، ساشي ديال السكر فانيلا وساشي ديال خميرات الحلويات من فئه 7 غرام. اول حاجه في اناء كنوضعوا البيض، ضروري يكون بدرجه حراره المطبخ. كنضيف معاه رشه ديال الملح، كنضيف سكر ولا سكر فانيلا، وكنضيف السكر وكنطلع البيض مزيان ضروري باش هاد الكيكه هادي تجي خفيفه وتجي طالعه وتجي اسفنجيه. صافي بعد ما طلع لي البيض هنا مزيان وضاعف الحجم ديالو، فغادي نبدي نطرب. وانا كنضيف في الزيت 4 ديال المعالق كبار. هنا ضروري الطراب الكهربائي. من بعد كنضيف خميره الحلويات، كنضيف الكاس ديال الدقيق، وكنضيف 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر، وكنخلط غير من التحت للفوق غير بشويه باش البيض ما يطيحش. من الاحسن بملعقه خشبيه اولا بسباتول. من بعد ما كيتخلط لي الدقيق كنضيف نصف الكاس، وتاو بنفس الطريقه كنخلط غير بشويه من الاسفل للاعلى. انا هنا غير مسرعه الفيديو، راه كنخلط غير بشويه. من بعد ما كيدخل لي الدقيق كامل كما كتلاحظوا كنتاكدوا ما يبقاش عندنا نهائيا الدقيق في الخليط. كناخذ المول اولا لاطه القياس ديالها 30 على 24 سنتيم، كنكون فرشتها من قبل بالورق. كنفرغ الكميه كامله وغادي نحاول نساوي الوجه ديالها مزيان، وغادي ندخلها الفرن اللي كيكون سخون مزيان من قبل، النار اللي كتكون مهيله حتى غادي طيب لنا هاد الكيكه. وراه ما كتاخذش الوقت، بسرعه كطيب، ما تخليوهاش بزاف في الفران باش ما تنشفش. كنضرب لاطه غير شويه عاد كندخلها للفرن. صافي هنا الكيكه ديالها من بعد ما طابت كتجي خفيفه بزاف واسفنجيه وطالعه كما كتلاحظوا، وما كتجيش ناشفه بزاف بحال الجينواز لانه درنا فيها الزيت. هنا هي باقا سخونه، قلبتها على منديل وغادي نحيد ليها الورق. صافي غادي نغطيها وغادي نخليها حتى كتبرد. الا كنتو مجربين دخلوها للمجمد راه بسرعه كتبرد. صافي هنا بعد ما بردات هنا كنحاول نقطع الجوانب الا كان عندي شي جانب مايل اولا ما مقادش، فكنقطعو باش كتولي مساويه. من بعد كناخذ سكين اللي كيكون صغير كنطراسيه هكا من الجوانب، يعني كنطراسيه في الوسط ديالها. من بعد كنجيب الخيط كندخلو في داك المكان اللي درتو بالسكين، نتاكدوا بانه داخل مزيان. من بعد كنخالفوا الخيط صافي وكنجرو كتقطع. هاد الطريقه صراحه سهله بزاف وكتقطع وما كتهرسش. الا بغيتو تقدروا تقطعوها بسكين اللي كيكون كبير كما كتلاحظوا راه كتجي خفيفه بزاف ورطبه. خليوها جانبا وكندوزو نحضروا الكريمه. غتحتاجوا فيها هنا كاس ديال الحليب اللي كيكون بارد ما يعادل 150 مليلتر، وعلبه ديال لاموس ديال الشوكولا. صافي في اناء كنوضع الحليب اللي ضروري يكون بارد مزيان، وكنضيف العلبه ديال لاموس ديال الشوكولاط، وكنطلع هنا ضروري بالطراب الكهربائي حتى كتطلع مزيان وكتولي عاقده بهذا الشكل. صافي مباشره كناخذ هنا القطعه ديال الكيكه وكنسقيها بالحليب اللي كيكون سخون ضروري باش ترطب. يعني فاش كناكلوها كتجي رطبه ما كتجيش ناشفه. كنسقيها مزيان. هنا تقريبا كره تبقى كندير فيها نص كاس ديال الحليب، يعني كان عندي كاس قسمته نصف لهاد الطبقه ونصف الطبقه الاخرى. صافي وكنوضع الكريمه كنديرو كنخليو غير كميه قليله اللي غادي نساوي بها الوجه ديالها وكذلك الجوانب. من بعد غادي نرش هنا الكريمه بشويه ديال الكركاع، كيبقى اختياري غير باش فاش كنكونوا كناكلوها كنحسوا بهذيك التقرميشه. من بعد كنسقي الجزء الاخر ديال الكيكه حتى هو كنسقيه بنصف كاس ديال الحليب اللي كيكون سخون دائما. كنسقيها مزيان صافي وكنقلبها بهذه الطريقه. من الاحسن يكون عندكم الورق راه كيساعد فاش كتقلبوها. صافي والكريمه اللي خليتها غادي نساوي الوجه مزيان وكذلك الجوانب. وهاد الطورطه راها سريعه، يعني حضرتها في وقت قصير.
غير الكيكه كنخليوها في المجمد باش يعني باش كتبرد بسرعه. صافي هنا بعد ما سويتها مزيان غادي ندخلها للثلاجه باش تبرد. بالنسبه للتزيين، التزيين دائما كيبقى اختياري وعلى حسب الرغبه ديالكم. خديت شويه ديال الشوكولات ذوبتو، ما كتضيفوا معاه حتى حاجه. صافي وكنوضع كنقطه غير بالملعقه الصغيره وكنجر كيعطيني هذا الشكل. هنا ضروري ديروا الشوكولات على الورق هكا باش ما يلصقش وكيتحيد بسهوله ومن بعد ما كيجمد. كما ذكرت تقدروا تزينوا بالطريقه اللي كتعجبكم. صافي هنا كناخذ هذاك الشوكولات وكنوضعو في الجوانب. راه تقدروا ديروا في الجوانب غير الفيرميسيل حتى هو كيجي الشكل ديالو زوين، اولا تاخذوا الشوكولات وتحكوه. المهم كتزينوا باللي عندكم. غادي ندور هاد الشوكولات كامل على الجوانب بهذا الشكل. من بعد غادي نطراسي هنا في الوسط غير بشي سكين، وغادي نطراسي كذلك بالشوكولات اللي كيكون دايب. من هنا النصف غادي نوضع فيه الصلصه ديال الكراميل، كانت عندي متواجده. ما كانتش عندكم راه تقدروا ديروا الوجه ديالها كامل غير بالشوكولات. كما كتلاحظوا كنساووه مزيان على النصف ديال التورته، والنصف الاخر غادي نديروه بالشوكولات اللي كندوبوه اولا كنخفوه بشويه ديال الحليب. انا هنا استعملت النوع قاله بسرعه كتجمد، من الاحسن ما ديروهاش استعملوا شي نوع اخر. كما لاحظتوا يعني راه كتجمد وما كتسيحش على التورته، خصوصا ملي كتكون بارده. من بعد انا خديت هنا الكريم شونتي، طلعتها خفيفه يعني ما كنطلعوهاش حتى كتعقد، كنخليوها شويه خفيفه وكنديروا بها هاد التزيين. دائما كما ذكرت معكم في الاول راه التزيين كيبقى اختياري، تقدروا هاد المرحله هذه تستغناو عليها ما ديروهاش. صافي وكنخليوها حتى كتبرد، وهذا هو الشكل النهائي للتورته ديالنا. كتحضر في وقت قصير، طريقتها سهله جدا فعلا. كنتمنى انكم تجربوها وكتجي راقيه في الشكل. انا غادي نقطع معكم باش تشوفوا كيفاش كتجي. انا هنا خليتها باتت ليله كامله. كيجي المذاق ديالها رائع وكتجي كريميه. المذاق ديال القرقاع مع الشوكولا كيجي زوين بزاف، وكذلك مع الكراميل. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، وكنتمنى انكم تجربوا الوصفه ديال اليوم. شكرا جزيلا للمتابعه، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.